مرحبا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعنا في فيديو جديد. اليوم حنسوي تفريزات مال سبزي. بما انه فترة السبزي راح تخلص وراح ينقطع من السوق من السنة الجاية اذا احنا طيبين، فقررت اجي. طبعا انا اول مرة اسوي هالشي، بس حبيت يعني انه ان شاء الله كل سنة بعد اسوي مثل. فقلت ليش لا، خليني اجيبه اسوي ما دام راح يخلص وقته ونظل بس على البامية. وتفريزته كلش سهلة، يعني ما بيفت شي متعب. رحت جبت من السوق 25 باقة، صارن ب5000. هن والآلة مالتهن، الآلة كانت 12 أو 11 وحدة وياه، خير من الله. حتى الآلة هواي زاد من عندها لأن ما حطيتها كلها ويا السبزي، خليتها الوجبة ثانية. إن شاء الله راح أجيب وجبة ثانية. وطريقته كلش سهلة. نغسله اللقطة لقط زين، وننقع بمية وملح، مي دافية وملح لفترة، يعني فد نص ساعة أكثر، منا لما يذب كل الميكروبات البي والرمل. ونغسله أكثر من مرة، نعيد عليه الغسل من حتى من الملح هم لازم يطلع من عنده. والآلة خليتها بجهة بطاسة وحدها، والسبزي بطاسة واحدة. وبهالطريقة غسلته أكثر من مرة. ونثرمه إذا عندكم محضرة، بس أنا ما أحب ثرم المحضرة لأن شلون تقطع يعني مثل ثرم حلو. هسه تشوفون من راح أحنسه شلون راح يكون ناعم وحلو، مو مثل ما ينثرم بالمحضرة. وهم تطلع سوائل هواي من عنده المحضرة، تخلي يعني يفصل مي. فاني ما أريد هاي الفقرة. عرفتوا شلون؟ ثرمته بإيدي وجبات وجبات. هذا سوالي 4 وجبات، كل وجبة 6 باقات. الست باقات يكفني طبخة مال 6 نفرات. أسويهن وأخليهن بالمجمدة. يجي خطار بيوم ما عندي طبخة بيوم، هذا راح يفيدني. بس أحمس للحم والمعجون وأهدر قدر. فثرمته كله بهالطريقة. هسه هاي وجبة وحدة، هذا السبزي والآلة مالته. فقلت لكم الآلة هواية، أنا أخذ من عندها هيش شوية شوية وأحمسها. بعدين نحمس البصل وياه، نسيت أشوفكم البصل على الوجبة الثانية. وحمسناه بهالطريقة. ضيفي له ملح وبس، بس ملح، لا تخلي له أي شي ثاني. بعدين من تردين تطبقينه يلا تحطي له وزيت وتحمسينه إلى أن يلشع. راح يذب مية منه لمن يصفى كلش ويذب مية ويلشع. تكون الطبخة الوحدة جاهزة بهالشكل. مثل ما هسه لتشع، هاي طبخة كملت وراح تبرد وأجهزها. وبلشت بالطبخة الثانية. طبعا طبختين سويتهن بيوم، وطبختين الثانيات هم سويتهن بيوم لأن كان عندي شغل. تفريزات رمضان لحد الآن ما فرزت لأن ما لحقت. إن شاء الله راح أفرز على الأسبوع الجاي قبل لا يدخل رمضان. هاي الطبخة كانت عندي جامدة. بس هو على كل حال سهل، يعني جمدينه وما جمدينه هو سهل شغله وما يطول عندك. بهالطريقة وتفرزينه وتخلينه بالمجمدة للحالة الطارئة. اليوم تشتهونه راح يخلص من السوق. أنا كنت أجيبه من الماركت أساسا، يعني من يخلص من السوق بين فترة وفترة أبونا يشتهي إن أجيبه من السوق. وإن شاء الله تفريزات رمضان راح أنزلها بالأسبوع الجاي إذا لحقت وصار لي وقت أصور. وأسوي هم طبخة مال سبزي إن شاء الله، وأشوفكم شلون أطبخها على طريقة الوالدة الله يرحمها. وسهمنا وسهمكم العافية.